Bonjour les élèves de deuxième année baccalauréat, مرحبا بكم في la vidéo ديال la politique monétaire. غنهضروا على les types de la politique monétaire expansive et restrictive. قبل ما نهضروا عليهم نعرفوا la politique monétaire داخله في الدرس ولا في الشابيتر تاع l'intervention de l'État. باش نفهموا مزيان علاش كنهضروا على l'intervention de l'État نشوفوا هاد لو شابيتر اشنو هي اول حاجه قرينا فيه. قرينا l'insuffisance de la régulation par le marché. Donc, قلنا بأن كاين عندنا le courant classique اللي هما ادم سميث دارنا واحد لا تيوري ديال لا مان انفيزيبل. بلو ميكانيزم ديال هاد لا تيوري قال لك بأن لو مارشي يقدر أنه يحقق l'équilibre ديالو. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le mécanisme de la loi de l'offre et de la demande نقدروا نحققوا l'équilibre, donc la régulation par le marché. يعني sans l'intervention de l'État يقدر l'équilibre أنه يتحقق. قريتو هادشي في الدرس تاع المارشي كيفاش كنا تنطيحو في le prix d'équilibre grâce au mécanisme de la loi de l'offre et de la demande. La loi de l'offre et de la demande, فاش كتكون l'offre كبر من la demande les prix تيكونوا ناقصين تيكونوا هابطين، وفاش تتكون l'offre صغر من la demande les prix تيكونوا طالعين. باش تبقاو عاقلين عليها مزيان من الأحسن ناخذوا واحد ليكزامبل ديال المحطة ديال الكيران. واخا غادي نعتبروا بأن les prix ne sont pas réglementés par la loi. فاش تتكون في المحطة الكيران قلال اللي هو لوفر والناس اللي بغاو يركبوا كتار بزاف، اشنو تيوقع للاسعار ديال دوك لي تيكي؟ لو بري تاع التيكي تيطلع. سي نورمال لحقاش الكيران قلال والناس اللي بغاو يركبوا كتار، دونك لا دوموند كبر من لوفر، اوتوماتيكمون لي بري تيطلعوا. باغ كونطخ فاش تنكونوا في دي سيتوياسيون اللي ما كايناش فيهم العطله مثلا اولا تيكون لو كونترير، تيكونوا الاسعار تيكونوا الكيران كتار بزاف والناس اللي بغاو يسافروا قلال بزاف، دونك tu peux négocier le prix ou les prix تيهبطوا. تري بيان. دونك هاد لو ميكانيزم اللي تتحقق ليا بالمارشي، يعني لو كومبورتمون ديال لو كونسوماتور وديال البروديكتور، تنبقاو تنطيحوا في واحد لا سيتوياسيون ديكيليبر اللي تنقولوا بان اوفر تتساوي لا دوموند. هاد لو برانسيپ تيامنوا به لي كلاسيك، تيقول لك بان لانترفونسيون دو ليتا خاصها تكون ليميتي محدوده في دي فونكسيون اللي بيان بريسيز. Très bien. Donc, mais l'ishkal هو أننا طحنا في des situations de déséquilibre. Donc, هذوك les situations de déséquilibre ما قدرناش نخرجوا منهم grâce la régulation par le marché. هنا غادي تبان la nécessité de l'intervention de l'État. Les situations de déséquilibre اللي طحنا فيهم الشباب هما الشوماج والانفلاسيون. فاش تنقولوا الشوماج تندويو على dysfonctionnement du marché أو le déséquilibre في لو مارشي دو ترافاي. وفاش كنقولوا لانفلاسيون تندويو على ديزيكيليبر في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. ومنها من مورا لا ريغولاسيون تاع لو مارشي قريتو الشوماج وقريتو لانفلاسيون. هاد لي دو سيتوياسيون تاع الشوماج وتاع لانفلاسيون قلنا كيما قلنا دابا بويسكو ما قدرناش نكوريجيوهم بلا ريغولاسيون بار لو مارشي، دونك خاصنا نديرو لانترفونسيون دو ليتا. Pardon, l'intervention de l'État هضرنا على la politique économique. Donc la politique économique قلنا بأنها واحد l'ensemble ديال les décisions prises par les autorités monétaires ou par l'État afin d'atteindre certains objectifs. يعني واحد المجموعة ديال القرارات اللي كتاخذهم الدولة باش أنها تحقق بعض الأهداف ديالها اللي حنايا قريناهم في الكاري ماجيك 4 objectifs. هاد les 4 objectifs اللي قرينا في الكاري ماجيك la croissance économique, plein emploi, stabilité de prix et l'équilibre de la balance de paiement قلنا بأنهم ce sont des objectifs contradictoires et ce sont des objectifs complémentaires. Très bien. Donc la politique économique كتستعمل des instruments. يعني قرينا la politique économique conjoncturelle et la politique économique structurelle. La politique économique conjoncturelle عندها حتى هي des instruments ديالها اللي هما la politique monétaire et la politique budgétaire. Donc la politique monétaire c'est un instrument de la politique économique conjoncturelle اللي بيه تنقدروا نوصلوا les objectifs اللي قلنا في الاول ديال
الكاري ماجيك اللي هما اللي تيتسماو عندنا دابا لي زوبجيكتيف فينال. تري بيان. دونك في هاد لا بوليتيك مونيتير عندنا جوج تاع الانواع تاع البوليتيك اللي هي لا بوليتيك اكسبانسيف اي لا بوليتيك ريستريكتيف. فاش كنهضروا الشباب على لا بوليتيك اكسبانسيف ولا بوليتيك ريستريكتيف باش نفهموهم مزيان خاصنا ناخذوا واحد دو نوسيون نعرفوهم اللي هما لا غارتي واللي هي لابوندونس. دونك هاد لي نوسيون ما كتقراهمش مي غنحتاجوهم في ليكسبليكاسيون. دونك لا